باي باي، دات لك خطيبك، دات لك راجلك، دات لك صاحبك، دات لك بوك، دات لك خوك. مال الحلال لا، الحمد لله، انا في l'Angleterre عايشه مع وليداتي. كي تبان لي الحل لايفات، كي ما تبانليش الله يخلف على بريطانيا اللي لامتني. انا تاع الناس عندها ولا رده، ولا كان انا نضرب البيره كيما ضربت تهمتني، وانا نضرب الشراب ونضرب الروج ونضرب الخمر اللي كما قالت هي راكي ضاربتها في الفريجيدان امريكا. انا نطلب ربي ودعوة. ارواح ارواح ارواحي بنتي، ارواح. انت يا حاطه دخلتي ولادي عايرتيهم، بصح انا غادي ندخل لك ولادي في المعايره. okay ارواحي، sorry. This one. Okay listen، غادي نوري لك واحد الفوقه كان يهضر معايا. ارواحي نوري لك ولادي، رفدوا لك فاتحة. لكن انا هضرت، انا شربت الشراب على ولادي. بركة مرزاق stop عندك، واخا تشوف مرزاق استني تشوفي. انا تي دخلتي ولادي في المعايره، انا غادي ندخلهم لك في دعوه الشر. ندخل لك ولادي، راني في غربه، يرفدوا لك فاتحة باش ربي يخلص فيك. ارواحي فرح، ارواحي بنتي، ارواحي. قولي يا ربي حسبينا الله ونعم الوكيل في اللي قالت ماما تشرب الشراب. ماما يشرب الشراب. الا انا نشرب الشراب يحرمني على بنتي، وكيما انتي تحمتيني يحرمك في العزيز. ان شاء الله.